سي لازم لازم شنو؟ ناصر بن شيلان نرجع. لا سي لازم من بلاد هكا ولا؟ هاي. سي لازم احكي لنا على العلوش تاع السنين بن عمناو. العلوش فرق كبير، بن عمناو الاخر ب 600 ب 5 ونص، الاخر يخلص الفلاح السنة ما يخلص. علاش؟ انا ساعي ليبي مردوم الدنيا، خاصة الجديدة ما تنجمش تطب. ها وين ب 400 ب 450 تا 700 800 الف نطيح الشطر الساعة. ثاني نحن تو هذايا نتاع الفلاح الصغار والكل مش يقعد على حساب الفلاح، مش تتقدم، مش تخلي خسائر في ملايين، مش تخلي هيك. افضل واحد بالكوس صرف عليه وشري ب 350 وصرف عليه 150 100000 500000، هو مش يقعد هذا كي يقعد العام مش ايش نعملوا له نحن؟ إنه مش نوكلوه باك قرط ب 13000، ايش صار 100 كيلو ب 60000، ليش مش نوكلوه؟ الساعة ليبي علاش يجيبوا فيه؟ نحن وعندنا الساعة والساعة تاع ليبي فيه المرة. فيه. تشوف فيه مدنقر، تشوف فيه حتى ياخذه العياد اللي مدنقر. العلوش طايح برشا. سلطان ما عادش فيها والعام كمل العام السنة ما عادش. طايح برشا سنة. اللي عنده السوم نعشة طايح مش برشا. يبيع. اللي عنده نعشة في الدار كسيبة مش يبيعها السيد، ما عادش مربوح سيد. ما فماش شاري. كان خسار عمنا صار عسل مش تتنكش لا يكش على حساب مش يقعد الساعة نتاعنا شنو نعملوا؟ وين مش نهزوا؟ ما عندهاش حل، تعمل حل. كلمني ساعة، اعطيني. لا ليه بلا كان مش يواصل. اعطيني ساعة. مش تدخل بعضها. شنو؟